وصفتنا مرة لذيذة وتناسب أصحاب المشاريع والبزنس. طحنت البسكوت وأضفت عليه الزبدة الذايبة وحركتهم مع بعض. بعد كذا حطيتهم في قالب مقاس 8 إنش في 8 إنش أو 20 سنتي، ورصيتها كذا شوي بالملعقة لحد ما ضبطتها. في وعاء حطيت جبن كريمي أي نوع تفضلينه والسكر، وخفقتهم مع بعض إلى أن ذاب السكر. أضفت عليه السور كريم أو الكريمة الحامضة والبيض والفانيلا وخفقتهم مع بعض. بعد كذا صبيتهم فوق البسكوت ودخلتهم الفرن على حمام مائي تقريبا 40 دقيقة، وخليتها ساعة والفرن مطفى، وطلعتها وحطيتها بالفريزر 6 ساعات. بعد كذا أبدأ أقطعه بالطريقة اللي تشوفونها مناسبة. حبيت إني أقطعه إلى قطع بايتس صغيرة كذا زي ما انتم شايفين هذا الحجم. ذوبت شوكولاتة واستخدمت النوع اللي صورت لكم إياه، وضفت له شوية زيت مكتوبة في المقادير. وبعد كذا راح تجمد معاكي بسرعة لأن قطع التشيز كيك باردة جدا، وقدمتها بألف عافية. صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.